نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله مشرف الأمور والأوقات الذي جعل اغتنامها من أعظم القربات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الأرض ولا في السماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة للكائنات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم. أيها المؤمنون، إن الحياة نعمة من نعم الله على الإنسان الذي خلقه أقوارا، ينتقل من طور إلى طور، متقلبا من حال إلى حال، كما قال تعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
والفرصة في هذه الحياة فرصة وحيدة، وعمره الإنسان فيها محدود وإن كانت أيامه مديدة، وهذا العمر أمانة لديه، فالواجب عليه أن يغتنم هذه الفرصة بما يصلحها وينميها وينفعها ويرقيها، إذ الوقت هو حياة الإنسان على هذا الكوكب، واللحظات التي يعيشها في هذه الدنيا أغلى من كل ما يملك، وهو وعاء لبناء الحضارات وميدان للتنافس في الخيرات وسبيل للمسارعة إلى الجنات. كيف لا وقد أقسم الله عز وجل به فقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فقد فقه سلفنا الصالح رضوان الله تعالى عليهم أجمعين هذه الحقيقة من الحياة والقيمة العظمى من الوقت، فانتفعوا بساعاتهم واستثمروا أوقاتهم، لأنهم علموا أن الوقت أنفاس لا تعود، وأنه أنفس ما في الوجود. فلو اجتمع أهل الأرض كلهم أجمعون ليعيدوا لحظة واحدة لما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. ولقد كان من دعاء عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: اللهم إنا نسألك صلاح الساعات والبركة في الأوقات. وكان ابن مسعود رضي الله تعالى عنه يقول: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت فيه شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. وقدوتهم في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان أشد الناس حرصا على اغتنام الأوقات وأعلاهم همة في الانتفاع بالساعات. فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحة قبل سقمك، وغناءك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه الحاكم. لقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على اغتنام مرحلة الشباب، لأنها أهم مرحلة في حياة الإنسان، إذ فيها القوة والجلد والعنفوان والمدد، طاقات جبارة وهمم فوارة وحماس منقطع النظير وإرادة تكاد تهون كل عسير. وعلى أكتافهم قامت الرسالات وحمية المقدسات، وبإخلاصهم وتضحياتهم وعزامهم وبطولاتهم بنيت الحضارات وسينت الحرمات. فأكرم بالشباب ومنجزاتهم، وأعظم ببذلهم وتضحياتهم. والفراغ نعمة، وأي نعمة يقضي فيه المرء حاجاته ويحقق ما يصبو إليه من تطلعاته، يعمل فيه لآخرته ودنياه، ويسعى في مرضات مولاه. وشتان ما بين من فقه سر وجوده في هذه الدنيا فاغتنم كل لحظة من حياته، وبين من لا يرى في الوقت إلا أياما وساعات تذهب وتجي. فلا تحزن على تفريطه فيما ذهب منها، ولا يفرح بقادمها إلا بما يلبي رغبته ويشبع شهوته. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أخرجه البخاري.
جعلني الله وإياكم ممن يغتنمون الأوقات وينتفعون بالساعات. أقول ما تسمعون وأستغفر الله ربي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب السماوات باعث الأموات ومجيب الدعوات وكاشف الكربات ورافع الدرجات، لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنه يجب على العاقل أن يغتنم سني عمره وينتفع بأيام دهره، فإن الأعمار قصيرة والآجال قريبة والوقت المفقود لا يعود ولا يشترى بالنقود. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وأقلهم من يجوز ذلك. أخرجه الترمذي وابن ماجه. وإن الفراغ نعمة إذا أحسن استغلاله ونقمة إذا أسيء استعماله، وإننا مقبلون على أيام يكثر فيها الفراغ في الأوقات وتخف الأعباء والمسؤوليات، وحري بالعاقل أن يستفيد منها ولا يدعها تذهب سدى. فلنتذكر أيها الإخوة أننا مسؤولون أمام الله عن كل نعمة وعن كل ما يصدر منا من قول وفعل. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم. أخرجه الترمذي. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشائخنا ولأحبتنا ولأعزتنا ولأصدقائنا ولمن أوصانا بالدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن
علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.